لك هذا يوسف، هذا ابوه ما صار له 4 ايام ما رحنا الفاتحة مالته كلها من وراك. يلا يلا، اليوم نروح له بيا شختوره. يا شختوره، فاتحتهم فلشوها. فلشوها ليش؟ تجاوز؟ ولك مو تجاوز، خلصت. خلصت، يلا. إيه. شوفها بالاعاده. اي، مو هي مسلسل. بدي اقول لك، احنا خل نروح يمه هسه، بس نسوي رواحنا احنا ما ندري بالفاتحه. إيه. خلينا نسمع من عند الخبر ونتفاجئ. خوش فكرة. يلا تعال. يلا امشي. يلا. يلا. بسرعة بسرعة بسرعه. السلام عليكم خويا ابو يعقوب. السلام ورحمة الله، هلا اخوي، هلا بك. يلا بسرعه، قل ان ابوي مات حتى نتفاجئ. ولك فضحتني، اسكت. شد حالك اخويا ابو، شد حالك. وشنو شد حيلك؟ جاي حمل رقي، شد حيلك واسي عدل. خويا يوسف، ابتسم، هدي اعصابك، خلي راسك بين ايدي وخذ بوسه صلح مني وكافي تدلل علي. بعد غنينا مدرسة الحب، صدق كذب، دسكت. اخويا ابو حيدر، ترى كل احنا على هذا الطريق. يا طريق؟ ابوه مات مقلوب؟ ولك يا مقلوب، على هذا الطريق يعني طريق الموت. ها زين، قلت له خل اطلع على العماره. خويا ابو يعقوب، ابو يعقوب خويا، انت هم لازم تصير قوي، هم تدير بالك على الحجية امك. ماتت العام، الله يرحمها. اخوانك وخواتك امانه برقبتك. والله ماتوا اول عام، الله يرحمهم. صارت من ضارب بخدك قولشي اروح وراهم. اقول لك، انت لو تحكي عدل لو تسكت. اخويا ابو يعقوب، ترى احنا كلش خجلانين من عندك. هو شنو احنا الكتلنا ابوه؟ شنو خجلاني؟ شلون سالفة غير يسكت. اخويا ابو يعقوب، انت كلش اعذرنا لان ما صار عندنا مجال نجي لك للفاتحه. معذورين خويا معذورين، بس صدقني انتم لو ما اعزاز انا ما اعتب عليكم، انتم اعزاز. لا احنا تايبين. إيه لا، احنا شنو، انت منزل منشور بالفيسبوك مال الفاتحه، انا دست لك like. ايش بيك؟ ابو ميت تدوس like؟ جدوس break، دورت يبوي بالفيس ما لقيت، بس like. لا عاد ال like يكفي محمد، ال like يكفي. خويا والله دزيت لك رصيد ابو الخمسة على الخاص واجب. انا لو ادري هيك مسوي الفاتحة بال group. اقول لك هاي خوش فكرة، بس قل لي الله بالخير شلون يقولوها؟ يدزوها بصمة بصمه. خويا على العموم انا اشكركم على تعليقاتكم، على لايكاتكم، بس ترى يبقى الفيسبوك عالم افتراضي مو واقعي. يعني حلو الانسان عند ما يتواصل ويا اهله وقرايبه، هذا الفيسبوك ترى يعني هيك، اهم شيء التواصل بين الاهل والقرايب. والله حكيك صحيح. اي صدق والله حكيك صحيح ابو يعقوب.